السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله وفي احسن الاحوال. وعيدكم مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا بالصحة ان شاء الله وطول العمر وباش ما تمنيتوا ان شاء الله. كنبداو الصباح ديال العيد ديالنا ان شاء الله بشوية ديال البخور. المهم راكم عارفين نديروا ريحه زوينة في الدار. وبغيت نشارك معكم يعني الصباح ديال العيد. كما كتشوفوا معايا هنايا انايا متقاتله يعني مع هذاك البخور كنشعلو، المهم مدقه معاه. ودابا ندوزو هنايا الطبيله ديال الحلوة ديالنا. المهم عادي كيف اي دار. المهم الحلوة هنايا هذيك يعني جابها الزوج ديالي، زادها في التالي عاد جابها البارح في الليل. والحلوة اللي في المول ديال الكيكه راه درت سبق لي صورته معاكم، الصديق ديالو جابو هي وهاد المملحات. والبلاطو اللي حداه تا هو جابته الصديقة ديالي. وهذا هو البلاطو اللي شاركته معكم ديال الحلوة ديال العيد اللي درتها معكم. بالنسبة ديال السيليكون جوج انواع، داك الكحل والابيض ديال السيليكون، هذاك ما شاطليش الوقت باش يعني نصور، يعني كنت مدوخه بالنعاس الصراحة. درتو يعني في اخر لحظة، يعني البارح في الليل عاد درتو، يعني الليلة ديال العيد وما درتوش بكري. هذاك الشيء علاش ما قدرتش نصورو معاكم. وبالنسبة للمسمن ما درتوش هاد العام، انا عكزت عليه المسمن الصراحة. واش نتوما بحالي؟ ما نعرفت ولا انايا راه ضربني العكس. وعيد مبارك سعيد.